هاي الخلطة يقول ثباتها 3 ايام وبضمانتي. خلينا نشوف الخلطة. اليوم جبت لكم خلطة كلش قوية، ثبات وفوحان، تشتغل للجنسين. خلطة قوية قوية كلش، انطيك بيها ضمان ثبات 3 ايام 4 ايام، ثبات وفوحان. الخلطة هي بربري علبة 30 مل، بربري 10 سيسي، البربري اهم شي فيه يكون فرنسي. اما العطر الثاني خلطه ويا من؟ ويا الفندي، باي شركة تريدها، وبكل الشركات غو الفندي. خلي 7 سيسي فندي. وبعد ما كملت الخلطة خلونا نجربها ونشوف. قبل لا اعطيكم رأيي بهاي الخلطة، اول ما شفتها قلت شلون يعني البربري والفندي، شي ما يشبه شي، قلت ولكن خلينا نجربه والله كريم. سويت الخلطة ورشيت من عندها. اول ما تعديت من يم اخوي قال لك شنو هالعطر؟ قلت له شلونه؟ قال عطر كلش راقي. قلت له هاي خلطه بربري والفندي. قال لي سوي لي. سويت له، مع انه لا يحب لا البربري ولا يحب الفندي. اجى اخوي الثاني اشتماها هم عجبته. فالخلطه حلوة وتستحق تجربوها، ولكن اكيد ما راح تعجب جميع الاذواق لان اذواق مختلفة، بس هي الخلطة راقية. اما من ناحية الثبات تقريبا ثباتها يوم او اقل من يوم بشوي، تعرفون بسبب الجو الحار. المهم راح اخليكم حساب اللي ناشرها وترحون تضيفونه، لان هو دائما جاي ينشر خلطات كلش راقية، وان شاء الله راح نجرب خلطاته وانطيكم رايي بيهن. وقبل لا اقول لكم الى اللقاء، اذا انت ضعيف وتريد تسمن او تاخذ النتيجة خلال 10 ايام، ادخل على حسابي راح تشوف فيديو مثبت، شوفه وراح تعرف. الى اللقاء.